ماشي. بص يا سيدي، في ناس كتير جدا بتسالني ايه هو افضل فن قتالي، وانا لازم النهارده بصراحه اقول لكم ايه هو افضل فن قتالي. افضل فن قتالي اللي انت بتلعبه، افضل فن قتالي اللي انت بتمارسه، افضل فن قتالي اللي انت بتحبه وبتروح تتمرن عشانه وبتروح تمارسه وقادر تكمل فيه وقادر تعافر فيه وقادر تكبر فيه. بص يا سيدي، اي فن انت بتلعبه هو كويس ما دام انت بتتمرن وبتمارس وقادر تتدرب، لكن ما يبقاش كويس ويبقى فن وحش طول ما انت بتروح تمرينه و100 لا، بتروح 2 وما بتكملش بقيه الشهر بتاعك، وبعد تيجي تقول التكنيك ليه ما اشتغلتش معايا، الضربات ليه ما اشتغلتش معايا، ليه الكيك بوكس وحشه، ليه البوكس وحش، ليه الكاراتيه وحش، ليه السلات وحشه، ليه الايكيدو وحشه. انت اصلا ما بتتمرنش. لكن انت لو بتمرن وبتحب رياضتك وبتمارسها وقاعد بتتمرنها وعاملها اسلوب حياه ليك، هتلاقي رياضتك هي افضل فن قتالي انت بتمارسه. وخلينا يا سيدي نقول بكل بساطه، ليه ناس بتلعب تنس، ليه ناس بتلعب كوره، ليه ناس بتلعب العاب هي ليست اصلا فنون قتاليه، هي بتمارس الرياضه والرياضه بالنسبه لها اسلوب حياه. خلي الرياضه بالنسبه لك اسلوب حياه. شكرا.